ما قدرت احمل زعلها. قبل لا تنجرح ويضيع عملها، رجعت لها وراي حكاية الناس وتحملت العواقب من نجلها. عفت جروح عندي وياهن اسرار وما عارف جروح الرايح لها. رحت محتار مثل الماشي للموت، تايه والجدام تريد ادلها. رحت شايل قلب من ينبض يخاف وخطوات التردد يستحلها. رحت لها لان مو انا اللي يبيع وزلات المقابل يستغلها. رجعت لها قلت يلا الصلح خير، وقلت ما خشن الروح على خلها. بعدني العشرة بيهم ظال دخان واقول من ارجع العشرة اشعللها. تخيلت من اجيها قبالي شو تقول، واذا دمعت يمي ايش راح اقلها. قدرت ابتسامتها على ملقاي، بديت ارسم على الواهس شكلها. بنيت ظنون بيض بليلة الخوف وموتت الوساوس قبل اجلها. ابتسامة شفتي الغرقانة بالخوف قدرت ترجع من الموت انتشلها. رجعت لها نهر شاربني الفراق وطيت الليالي دموعي كلها. وانا ما ابي اذوق الموت مرتين وحكاية الشام مو محملها. اخذت لها سوالف صوغة وياي بس ما اعرف من نوصل شكلها. ومقابل صوتها ولحظة هوى وصوت عن راحة البال تنازل لها. رجعت وكون ما راجع تمنيت وقلت يا ريت لو ما واصل لها. فهمت طيبتي وشف الصلح ثار وتصورت راجع حتى.